هاي واهلا وسهلا فيكم على شانل سيناري بفيديو جديد. مرحلة أساسية كمان بكتابة خلفية القصة والشخصيات هو نكتب خلفية العلاقات بين الشخصيات المختلفة تبع السيناريو تبعنا. يمكن نحن عنا شخصيتين رئيسيتين وعنا 4 شخصيات ثانوية. هل الشخصيات تبعنا كانوا يعرفوا بعض من قبل ما يبلش الفيلم ولا تعرفوا على بعض لما نبلش الفيلم؟ في حال كانوا بيعرفوا بعض من قبل، شو هي العلاقة اللي كانت تجمعهم؟ هل هن أصدقاء؟ هل هن زملاء بالشغل؟ هل هن أعداء؟ لازم تكون واضحة العلاقة بين شخصيات السيناريو لإلنا ككتاب قبل ما نبلش نكتب السيناريو، لأنه إذا ما كنا بنعرف شو طبيعة العلاقة اللي بتجمع هالشخصيات تبعنا ما رح نقدر نعرف نكتب حوار صح وحوار دقيق لكل شخصية. البروفايل تبع كل شخصية مفروض ينشغل بطريقة معينة. هلأ كل كاتب عنده طريقة خاصة، رح أعطيكم أنا كيف بشتغل. البروفايل تبع كل شخصية مفروض يتضمن كل هدول الخطوات يلي قلناهم وزيادة عليهم شو دورها للشخصية بقلب السيناريو، لوين رايحة، كيف بيخلص دورها، إذا كانت الهيرو هل بيلاقي حل لمشكلته بالفيلم أو بالسيناريو اللي عم بكتبه، إذا كانت شخصية ثانوية أمتى بيخلص دورها وشو بتأثر بالقصة. يعني بغير كلمات لازم تسألوا حالكم كل هدول الأسئلة. هل الشخصيات تبعي هي الشخصيات المناسبة لهالقصة أم في حال غيرت شخصية معينة وحطيت بدلة شخصية تانية القصة تبعي بتكون أقوى؟ هل هالقصة يلي عم بكتبها بتضل ماشية مزبوط في حال الشخصيات تبعي تغيروا أو تغير الكاركترستكس تبعولن؟ شو أهمية هالشخصيات بالقصة يلي عم بكتبها أنا هلأ؟ شو التحول يلي رح يعملوه بالستوري يلي عم بشتغل عليها؟ وفكرة التحول كتير أساسية وأكيد رح نخصص لها فيديو لنحكي أكتر عن تحول الشخصيات وقديش مهم. بالحياة كل شيء ثابت منه منيح، التحول هو أساس. ونفس الشيء بكتابة سيناريو للسينما أو للتلفزيون أو حتى بكتابة الرواية. إذا البطل تبعي ما عم بصير عنده ترانسفورميشن، ما عم يتحول، يعني ما عندي دراما، يعني ما عندي قصة، يعني ما بيستاهل إنه خبر عنه. إذا هالشخصية ما عم تتغير، ما عم تتعلم شيء، ليش بدي خبر القصة تبعها؟ هيدا انتبهوا له انتوا عم تكتبوا الهيستوري تبع كل شخصية. الشخصية تبعي بالماضي كانت شيء بقلب الفيلم بدها تتحول، في حال ما تحولت يعني في شيء غلط بالفيلم، في شيء غلط بالقصة، في شيء غلط بالتحضير. رح نحكي أكثر عن هذا الموضوع بفيديو اللي حنحكي فيه تفاصيل أكثر. مرحلة كمان أخرى وكتير أساسية قبل ما نبلش نكتب السيناريو يلي هي كمان لها علاقة بكتابة خلفية الشخصيات. مفروض نحضر فايل، هيدا خصوصي لنا نحن ككتاب، ونحط السؤال بأول صفحة. أنا ليش عم بكتب هالقصة بالتحديد؟ لازم أنا كرايتر أقدر جاوب على هالسؤال بطريقة واضحة وبتفاصيل قد ما بقدر حط فيها تفاصيل حتى لا أقدر أكتب القصة بنفس الشكل. ليش عم بكتب هالقصة بالتحديد؟ ليش نقيت هالشخصية بالتحديد مش غيرها؟ ليش هالشخصية عندها هالكاركترستكس مش غير كاركترستكس؟ إذا أنا كرايتر ما رح أقدر جاوب على هذا الموضوع يعني ما رح أقدر أكتب الفيلم بشكل صحيح. هيدا فايل بضل موجود عنا، وكل مرة منحس حالنا علقنا بمشكلة معينة بكتابة السيناريو ما عم نعرف نكمل القصة، بنرجع بنقرا، نرجع بنتذكر نحن ليش نقينا هالستوري، نرجع نسترجع الروح يلي نحن حابين انه نحطها بهالفيلم او بهالبروجي اللي عم نشتغل. هلا بدي اجاوب على سؤال انسأل الجمعة الماضية بخصوص كتابة خلفية القصة والشخصيات. حدا من المشتركين عم بيسأل هل لما نكتب خلفية للشخصيات هل لازم يطلع عليها المنتج أو المخرج أو الممثل؟ شو لازم أعمل فيه هيدا البروفايل يلي أنا عم بكتبه؟ في نقطتين بدي أحكي فيهم.
اول نقطه البروفايل تبع الكاركترز، هيدا بضل خيار الكاتب اذا هو بحب يوزعه على الممثلين او على المخرج او على المنتج لحتى يطلعوا عليه. هذا خياره هو. انا كنت عملتها بكذا بروجي، عملتها بكذا فيلم، انه كنت اكتب يخلص السيناريو واكون اوريدي انا محضره خلفيه الشخصيات، وكل ممثل حضر له دوكيومون خاص بالكاركتر تبعه فيه كل التفاصيل المفروض يعرفها عن الكاركتر، عن حياته، عن حياه اهله، عن حياه جدوده، وكيف تربى الى ما هو. في ممثلين كتير اثنوا على هالخطوه وساعدهم هذا الشيء لانه يبنوا شخصيه متينه اكثر واقوى، ويشتغلوا اكثر على التفاصيل الصغيره تبعها. فهيدا خيار الكاتب، هو حر يوزع البروفايل على الممثلين والمخرج او هو حر يحتفظ فيه. النقطة الثانية واللي هي الأهم، إنه هدول البروفايلز اللي نحن بنكتبهم ما بيكونوا موجودين بقلب السيناريو كبروفايل، نحن بنحولهم من هالبروفايل لمشاهد بقلب السيناريو، يعني أو بيتحول لمشهد بشكل عام أو بنوصل المعلومات من خلال الحوار. لا أعطيكم مثل، أنا كتبت الشخصية الأساسية تبعي، كتبت لها تاريخها، وعرفت إنه لما هالشخصية كان عمرها تقريبا 6-7 سنين صار معها حادث معين وترك أثر نفسي وجسدي كتير كبير بحياتها، خليها تتحول بعدين. هالحادثة ما قدرت تنسيها الشخصية أبدا، وكل فترة بتسترجعها، وهذا الشيء بيخلق لها يمكن مشاكل بحياتها العملية أو حياتها الاجتماعية أو غيرها. هذا الشيء أنا ما بكتبه مثل ما حكيته بقلب السيناريو بهالشكل، هذا الشيء بترجمه أنا بالمشهد. في عندي كذا طريقة لأقدر ترجمه، وهون موهبة الكاتب هي اللي بتلعب دوره، وهو بياخد الخيار المناسب أكثر. في ترجمه بفلاش باك إذا بدي، في ترجمه بحوار بين الشخصية الرئيسية وشخصية تانية بركي عم بتخبر الحادثة اللي صارت معها. في ما ترجمه بالحكي، في ترجمه بالبادي لانجويج تبع الشخصية، في ترجمه بأثر جسدي مبين على الشخصية تأثر على غيرها من الشخصيات. يعني البروفايل اللي أنا عم بعمله عندي كمان حرية استخدامه بالطريقة اللي أنا بشوفها مناسبة بقلب الناس، واللي بشوفها مناسبة أكتر أو قوية أكتر، ممكن أنا توصل الفكرة تبعي بطريقة أفضل. وبالآخر الممثل أو المخرج أو المنتج قد ما يكون عندهم حشرية بيسألوا الكاتب أسئلة، قد ما بيكون هيدا الشيء أفضل للعمل ككل. يعني ما مفروض بس نكتفي بالسكريبت كسكريبت مثل ما بينعطى او مثل ما بناخده من قبل الكاتب. مفروض اكيد انه يصير في حلقات نقاش وينحكى اكثر بالخلفيه القصه وبابعاد الشخصيات، هيدا كله بيصب بمصلحه العمل ككل. وهذا الشيء عاده بيصير بالغرف بين الكاتب، المخرج، المنتج والممثلين الرئيسيين، وعلى طول نتيجته بتكون ايجابيه ولصالح العمل. قد ما يكون الكاتب محضر حاله، قد ما يكون واثق أكثر بالسيناريو تبعه، قد ما يطلع السيناريو تبعه قوي، وبعدين لما يتصور السيناريو وينعرض على الجمهور قد ما يكون الكاتب قادر إنه يجاوب على كافة الأسئلة بطريقة واثقة ومن دون أي تردد. كل هذا الشغل اللي بنشتغله قبل ما نبلش نكتب السيناريو هو بشكل عامل كتير أساسي لنجاح سيناريو بحد ذاته. تخيلوا معي إذا كنا بلشنا نكتب هلا أول مشهد بالفيلم بلا كل هيدا التحضير، ما بعتقد إنه رح يطلع بنفس القوة في حال أخذنا شهر أو شهرين لنحضر خلفية شخصية وخلفية قصة. بالعكس، لما نعمل هيدا الشغل رح يطلع عنا بالنهاية عمل متماسك أكتر، ونحن بنكون واثقين منه أكتر وواثقين من شغلنا بشكل أفضل. بنهاية الفيديو بدي ارجع اذكركم دايما لازم تعرفوا النهاية قبل ما تبلشوا تكتبوا، ما تنسوا هيدا الشيء. بدي اشكركم على المتابعة، بدي اشكركم على الاشتراك بالقناة، وبطلب منكم كمان تعملوا شير لحتى لاصحابكم يستفيدوا من الشانل تبعنا ومن الفيديوز اللي عم نعملون. اي استفسار، اي سؤال، اقتراحاتكم كرمال فيديوز تانيين بليز اتركوا لي اياها بالكومنت.
وانا بشوفكم 3 الجاي بفيديو جديد اذا الله راد. باي.